السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هاد لا دوزيام فيديو من سلسلة ايتي دون فرانس. اليوم غادي نهضروا على لي تيست دو لانغ. الوغ كيف ما سبق وقلت لي تيست دو لانغ بزاف، يعني كاين بزاف ديال الانواع. كاين لو تي سي اف، لو دالف ولو دالف، وغادي نحاول ان شاء الله من خلال التجربه ديالي نوري لكم الفرق اللي كاين ما بين كل تيست و لي فالور ديالو، وكيفاش كندوزوه، و comment on peut réussir هاد les différents tests هادو ان شاء الله. alors اولا هاد لي تيست هادو موجهين فقط للناس اللي اللغه الفرنسيه في البلدان ديالهم ماشي لغه رسميه، يعني مثلا المغرب، الجزائر، تونس، مجموعه من الدول ديال الشرق الاوسط والدول الاسيويه، مجموعه من الدول اللي اللغه الفرنسيه ماشي لغه اوفيسيال في البلدان ديالهم، مستثنين منها فقط بعض الدول اللي من افريقيا جنوب الصحراء اللي كي بارل اوفيسيالمون هاد لا لونغ فرونسيز في البلدان ديالهم، فهادوك معفيين ما كيدوزوش هاد لي تيست. الوغ بوغ لي تيست كاين لو تي سي اف وفيه انواع، لو تي سي اف تي بي، داب، ا ان اف، وكاين لو دلف وكاين لو دالف. الوغ شنو الفرق ما بين هاد لي ديفيرون تيست دو لانغ؟ لو تي سي اف سي une abréviation ديال تيست دو كونيسونس en langue française. هذا واحد الشهاده، يعني سي une attestation، يعني اللي كي نو مونطر النيفو ديالنا في لا لونغ فرونسيز. يعني هي اتستاسيون كتبين لنا المستوى ديالنا في هذه اللغه الفرنسيه، وفيها جميع لي نيفو، يعني من A1 حتى ل C2. كيف ما قلت لو تي سي اف فيه مجموعه من الانواع. تي بي، لو تي سي اف تي بي هو تي سي اف تو بيبليك، يعني موجه لجميع الناس، يعني que ce soit pour des raisons professionnelles, éducatives ou la personnelles en général كيدوزو اي واحد عنده حق يدوزو. لو تي سي اف دا demande d'admission préalable، يعني الناس اللي كيكونوا عندهم يعني باغي يدفعوا ال L1 L2، يعني سوفون كيدوزو هذا النوع هذا ديال التي سي اف. كاين لو تي سي اف ا ان اف، هذا بور الناس هذا ça ne nous garde pas pour l'instant parce que كيهم سوفون الناس اللي كيبغيو يدفعوا لا ناسيوناليتي ابري. الوغ هاد لو تي سي اف كيصلح لمده عامين، يعني من بعد عامين يعني ما كتبقاش يعني صلاحيه ديالو، صافي كتنتهي الصلاحيه ديالو. الفرق اللي كاين ما بينه وما بين لو دالف وما بين لو دالف هو كيف ما قلت، هاد لو تي سي اف هو شهاده، alors que لو دالف والدالف ce sont des diplômes اللي كيبقاو معاك مدى الحياه، sont valables à vie. لو دالف فيه par contre un seul niveau، فيه لو نيفو B2. لو دالف يعني diplôme approfondi en langue française، هذا كيدوزوه الناس اللي متمكنين من اللغه الفرنسيه، اللي عندهم un très bon niveau en langue française، واللي كيكونوا يعني متاكدين انهم يلفون افوار en fin du compte le niveau C1 ولا C2. هذا يعني احسن نيفو، احسن دبلوم في هاد لي تيست دو لانغ. كيف ما قلت لو دالف فيه لو نيفو B2، لو دالف فيه لو نيفو C1 و C2. بالنسبه لواحد الفرق عاوتاني اللي كاين ما بين لو دالف ولو دالف و تي سي اف، هو انه في لو دالف كاينه ان اكسبرسيون اورال، يعني كندوزو ان اكسبرسيون اورال، يعني واحد الاختبار شفوي، يعني كيكون ان جيري، واحد اللجنه، وكدير قدامهم ان اكسبوزي اون بارلون ان فرونسي بيان سور سور ان سيجي دوني، يعني كتهضروا على واحد الموضوع معين، كيكون ان تيراج او سور، يعني كتاخد يعني قرعه، كتاخد ورقه فيها ان سيجي دوني، داك السيجي اللي طاح فيه كدير عليه ان اكسبوزي دوفون واحد لو ممبر ديال جيري اللي كينوطي ليك لي فوت ديالك، و ابري كيعطيك لا نوت اللي كتكون يعني مهمه بزاف، لا نوت جينيرال اللي كيعطيوك في اون فان دو كونت. الوغ في تي سي اف ما كاينش هاد القضيه، يعني ما كاينش هاد لا برودكسيون اورال، ما كايناش في لو تي سي اف.
فرق عاوتاني اللي كاين بيناتهم. التي سي اف واخا تجيب اي نيفو، يعني واخا يكون نيفو A1 ولا A2 B1، يعني كيعطوك لاتيستاسيون يعني كتاخدها واخا من ابري، يعني كيكون عندك حظ قليل بزاف باش انك تقبل في احدى الجامعات الفرنسيه، لان اقل نيفو هو بي 2، يعني بي 2 الفوق سافا سايغا، بي 2 لتحت كتكون شويه القضيه كومبليكي باسكو كيعقدوا ليك الامور حتى في الفيزا، يعني حتى في البروسيدور ديال الفيزا كيشوفوا بان ما عندكش ان نيفو اللي هو يخول ليك انك تمشي لفرنسا وانك تقرا في فرنسا وانك تعرف تخرج راسك في فرنسا تهضر بالفرنسيه سبونتانيمون ايتو. يعني من الاحسن ان الواحد يجيب من بي 2 للفوق. باغ كونطخ بور لو دالف الا ما خديناش يعني واحد النومبر دو سكور ولا واحد لو نيفو بريسي، يعني ما جبناش واحد ان سكور دوني، ما غاديش يمكن لينا يعني ناخذ الدبلوم، يعني ما كيعطوناش لو دبلوم. هذا هو الفرق اللي ما كاين ما بين تي سي اف والدلف. بوغ لا بريباراسيون كاين بزاف ديال لي سيت، غادي نخلي لكم لي سيت اللي كنت كنتمرن فيهم صندوق الوصف، وحتى الاماكن اللي غادي يمكن لينا ندوزو فيهم هاد لي ديفيرون تيست دو لونغ. حاجه اخرى بالنسبه الثمن كيختلف عاوتاني. تي سي اف عنده الثمن بوحدو، يعني 1600 درهم كتخلصها في لي انستيتو فرونسي. و بور لو دالف كاينه 1000 درهم، لو دالف 1400 درهم. هذا هما الاسمنه ديالهم. وكاين واحد لو بوين كومون ما بين كاع لي تيست دو لونغ اللي ذكرت، هو انه في كاع هاد لي تيست دو لونغ كندوزو دي زيكزارسيس، يعني كيعطونا دي زيكزارسيس دو كومبريهنسيون اورال، دي زيكزارسيس دو كومبريهنسيون ايكريت، و واحد ليكزارسيس ديال اكسبرسيون ايكريت. alors comment ça se passe؟ كان يعطونا في الاول واحد ان انسامبل دو دوكيمون سونور، يعني كيعطونا دوكيمون سونور كنسمعوا، يعني واحد مثلا شي رونكونتر ولا شي ميكرو تروطوار مسجل ولا شي رونكونتر راديوفونيك، يعني كتكون مسجله كيطلقوها كتسمعها، وابري كتجاوب في لي كيسيون اللي كيعطوك على حساب داكشي اللي سمعتي وعلى حساب داكشي اللي فهمتي. كاين اكزرسيس ديال لا كومبريهنسيون ايكريت. هاد المره كيعطوك ان تكست وكيعطوك ان انسامبل دو كيسيون اون رابور افيك لو تكست بيان سور، كتقرا لو تكست وكتحاول تجاوب على لي كيسيون على حسب داكشي اللي فهمتي. طبعا الفو زعما هما كي يلغون كونط لي فوت دورتوغراف اي تو. فو ميو زعما تتمرنوا مزيان وتدربوا مزيان افون الامتحان بور ان شاء الله اوغمونتي فو شانس. بور ليكزارسيس ديال ليكسبرسيون ايكريت، هذا حتى هو اكزرسيس اللي كيكون في كاع لي تيب دو تيست، يعني كيعطيوك تكتب شي حاجه، شي اكسبيريونس فيكو ولا شي رساله كو سوا اميكال بروفيسيونيل، يعني كيعطيوك تكتب. وهادشي اللي كاين. الفرق اللي كاين ما بين لو تي سي اف والدلف كيف ما قلت ان في لو دلف كنزيدوا واحد البرودكسيون اورال، يعني كنديروا ان اكسبوزي. في لو تي سي اف ما كاينش هاد القضيه ديال الاكسبوزي. وباش انكم يعني تاخذوا يعني لي نيفو اللي غادي يخليكم تمشيو في لو ريست ديال لا بروسيدور كومبيس فرانس مرتاحين وكل شيء، يعني فو ميو تدربوا قبل، تبقاو تدربوا مزيان مزيان مزيان. كاينين دي سيت اللي يمكن انكم تدربوا فيهم مزيان وانكم يعني تاخذوا دي زيدي على حساب شنو كيتحط لكم في الامتحانات، يعني باسكو كاينين دي زيكزامان اللي ديجا تداروا ويعني يعني ديجا دازوا منهم دي بروموسيون، يعني جوست بور افوار اون ايدي تو. وكنتمنى انني نكون عطيتكم فكره على لي تيست دو لونغ وشنو هو الفرق ما بيناتهم، وكنتمنى لكم انكم توفقوا في اي تيست اختاريتوه ان شاء الله، وان كل حاجه تمشي مزيان معكم. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، وشكرا على تتبعكم. الى اللقاء.